Coucou كبيدات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله مختلف شويه. اش كتشوفوا ورايا؟ الكرسي ديال المايك اب. الفيديو ديال اليوم غادي نصور لكم لقطات كيفاش كدوز الخدمة بيني وبين الكليانات ديالي، اولا بيني وبين الكليانه اللي غادي تجي عندي دابا. غادي نصور لكم قبل مع بعد ديال الخدمة ديالي ديال الماكياج، وخليكم معايا. الا كنتي اول مرة كتشوفي القناة ديالي، فما تنسايش تشاركي في القناة وتفعلي زر الجرس باش يوصلك اي جديد على القناه، ومرحبا بك. بسم الله. هنا غادي نبداو الخدمه. اول حاجة غادي نديماكي la cliente الوجه ديالها باش اي حاجة زايدة كتحيد، ومن بعد غادي نبدا بالحجبان، غادي نمشطهم ونقادهم ونعمرهم، اي فراغ فيهم غادي نعمرو. هنا مجمعين كنغني ونضحكو، المهم تنتعاودوا يا اختي. هنا تندرقها على الكاميرا، قلت لها شوفي ما تغشيش حتى نسالي عاد تشوفي الخدمه. ايوا البنات، بالنسبة ل look، قالت لي انا لطيفة تايقه فيك، انا بين يديك يا اختي، ديري le look اللي بان لك غادي يجي معايا، المهم انا بغيت شي حاجة تكون باينه. ايوا قلت لها لالا مرحبا والف مرحبا. فاش كتثق فيك la cliente، الصراحة الخدمة كتيسر وكل شيء كيجي هو هذاك. هنا كنقاد ال cut crease، غادي ندير غير النص ديال العين وصافي. المهم انا غاده، انا اختي خدامه، خليكم معايا باش تشوفوا le look final كيفاش غادي يجي. هنا فاش شافت راسها غشات يا البنات، فاش شافت راسها قالت لي واو، قلت لها باقي باقي باقي، كاع ما كملنا. ايوا صافي. المهم هنايا اختارينا ال glitter اللي غادي يجي مع le look، وهنا كنكمل الخدمه. درت الشفار، كنقاد ليها الايلاينر، صافي. وهنا كن hydrater ليها البشرة ديالها، و la cliente عندها les cernes بزاف البنات، هنا كنحاول انني ندرقهم. وهنا غادي نخدم la teinte. وكاين بعض الكليانات اللي كتقول لك بغيتك تبيضيني. راه ما يمكنش، انا غادي انتي عندك واحد البشرة في واحد اللون وانا غادي نفتحك بزاف ولا غادي نغلقك بزاف، راه ما يمكنش، ما غاديش تجي خدمة زوينه. يعني انا كندير هذاك الشيء اللي قريت واللي كنشوف غادي يجي معاك. نقدر نفتحك درجه ولا نغلقك درجه، باش ندير اكثر من هذا الشيء الخدمة ديالي كاملة غادي تضرب في ال zéro. Donc ملي تمشي عند make-up artist، صافي استسلمي، عرفيها باللي غادي دير لك داكشي اللي كيناسبك. مهم كيف ما كتشوفوا ما شاء الله، شوفوا الخدمة بدات كتبان. قولوا لي كيف جاتكم الخدمه، واش بان الفرق؟ شوفوا الحجبان ما شاء الله، شوفوا قبل مع بعد، وشوفوا لي العوينات تبارك الله ما شاء الله. المهم البنات، اي وحده فيكم احتاجت ال make-up artist فمرحبا بها، سواء عندك عرس ولا معروضة ولا خطوبه ولا اي مناسبه، فمرحبا بك. كندير make-up artist، hair style. والا بغيتي تزيدي تعرفي عليا اكثر، غادي نخلي لك انستغرام ديالي، راه كنحط فيه حتى هو التفاصيل ديال الخدمة ديالي قبل مع بعد كلشي. هنا في يوتيوب يعني قليل فين كنحط لكم هكايا، على حسب يعني la cliente وداكشي وعلى حساب الوقت. المهم هنا كنموتوا بالضحك، انا هكا هكا مع كلياناتي كاملين كنجيو فحال غادي تقولي راه حنا معرفة قديمه، ولكن الحمد لله كيرتاحوا، نضحكوا، نشطوا، فهمتي، بخير. ايوا ها نتوما هنا قربنا نكملوا الخدمه، كنديروا في ال fard à joues. يا اختي تبارك الله طلعت كتحمق غزاله. المهم بغيت ندوي لكم حتى على les produits باش كنخدم. بالنسبة للبنات les invitées ولا les mariées اللي كيدخلوا عندي كيبغيو يعرفوا الاثمنه، راه الثمن اللي دايرة راه مناسب par rapport la qualité. ما كنخدمش ب les produits اللي كيدوروا عند مالين الماكياج ولا في المغرب ولا. انا ماشي زعما كنهبط من ال niveau ديالهم، ولكن كنقلب على الجوده، يعني ما كنبغيش نخدم بشي حاجة اللي رخيصة ولا داك ماكياج ديال اللي تتعرفوا راه معروف اللي تيكون في القيصريات وفي عند مالين الماكياج. يعني تنجيب les produits authentiques، يعني غير les marques فحال من سيفورا، فحال سيفورا نيت، ديور، اناستازيا، هودا بيوتي، نارس. مهم غير les marques الكبار باش كنخدم يعني. اي cliente دخلت عندي وسولتني على الثمن وقلت ليها الثمن، تعرف بلي داك الثمن اللي قلت ليها راه par rapport la qualité. والا جات غير تفكر شوية وكانت عارفه في l'authentique، راه غيجيها الثمن مناسب. هادشي اللي بغيت نقول لكم. شوفوا ليا ما شاء الله sans filtre، شوفوا البشرة كيفاش كتبان، يعني lisse، ما كاينش واحد الفرق ما بين، شوفوا يديها، ما بين وجهها، يعني كيبان داكشي مخدوم هو هذاك. شوفوا ليا ال rouge à lèvres ديال سيفورا كيفاش كيبان ما شاء الله، sans retouche، بلا حتى شي حاجه، يعني تبقاي به حتى تكملي العرس ديالك، وحتى la teinte ما تاكسد، ما ترجع لك بزروقيه، ما حتى شي حاجه. هنا فين كنرجعوا لل qualité. وشوفوا ليا ما شاء الله العوينات كيفاش مخدومين، وشوفوا حتى الحجبان تبارك الله ما شاء الله كيفاش مخدومين. راه la cliente تحمقها راسها، وماشي هذه اول وحده ولا اخر وحده، كاع الحمد لله زعما اللي خدمت معاهم كاع عجباتهم الخدمه، حيت واخا كتكون في الاول مثلا خايفة الا كانت اول مرة كنتعامل معاها، ملي كنكمل راه ما يمكنش، راه عاد كتفهم الهضرة ديالي، يعني كتبقى غير تشوف، كتحمق الخدمه. وهنا البنات كنكونوا وصلنا ل le look final، وكنصور لكم النتيجة كيف جاتكم. نتمنى تقولوا لي في les commentaires كيف جاتكم النتيجه. عاودوا شوفوا قبل مع بعد وقولوا لي كيف جاتكم الخدمه، كيف جاتكم النتيجه. وحتى نتوما مرحبا بكم في اي وقت. واللي بغيت نقول لكم انني كنخدم حتى à domicile، وفين ما كنتي نقدر نجي عندك، ما كاينش مشكل. ما عليك غير تواصلي معايا وتاخدي le rendez-vous ديالك على تيساع باش يبقى لك النهار ديالك. تقلت لكم هاد les vidéos الاخرين باش تشوفوا الخدمة وكل شيء على خاطركم، ويكفيني حتى في الهضرة اللي غادي نقول لكم. وشوفوا هنايا ما شاء الله من لبست اللبسه ديالها وقادت الفولار ديالها، تبارك الله ما شاء الله كيف جات، راه حاجة كتكمل حاجه. شوفوا لي الخدمه، شوفوا لي العينين تبارك الله كيفاش مخدومين، الحجبان، يعني كلشي ما شاء الله هو هذاك. ما بقى ليا غير نعرف الاراء ديالكم. حتى غادي نخلي لكم الانستغرام ديالي وغادي نخلي لكم واتساب ديالي، واي مناسبة كانت عندكم فمرحبا بكم. والا كنتي اول مرة كتشوفي القناة ديالي فمرحبا بك، ما عليك الا تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس باش يوصلك اي جديد على القناة ان شاء الله. وكيف قلت لك غادي نخلي لك الانستغرام ديالي في صندوق الوصف باش تبعيني وتشوفي كاع المراحل اللي كدوز في الخدمة ديالي. خليتك على خير.